صار الوقت اللي تقدرين بيه تجهزين البلوز الخاص بالكريسماس. طبعا البلوز الحياكه الخاص مو شاهيناز، بس باعي الترتيب مالته. هذا البلوز خيطته وحاكته اختنا وخالتنا التركية ام شاهيناز، بس باعي الكمية، قياسات كاملة، نلبس العائلة كامل، يعني البنت وامها وابوها واخوها كلهم يلبسون بلوز واحد وموديل واحد، وسعره راح يكون فقط 15000 دينار. بس باعي جمال الحياكه، بس باعي كلها حياكه يدوية، السعر راح يكون فقط ب 15000 دينار. متوفر الاطفال ومتوفر من عنده النساء والرجال. هسه خلصنا هذا الاطفال، تعال اشوفك هذين القياسات راح تكون المحيره، وهذا يكون القياس اللي هو قياس النسائي والرجالي، راح يكون سعره 20000، والقياسات البقية راح تكون سعرها 15000 دينار. شرط الحياكه اليدوية، حياكه اختنا وخالتنا ام شاهيناز. بس باعي موديلات تجنن بالوانه بموديلاته. بس باعي هذا الابيض، وباعي هاي الموديلات كلها موجودة هنا، عندنا 1000 موديل او اكثر من 1000 موديل. الله وكيلكم، باعي لي باعي لي باعي لي باعي لي. السعر راح يكون قضه قضه جره جره. باعي لي حياكه يدوية، الله وكيلك. هذه الموديلات سعرها 15، وعندي هاي الموديلات راح تكون هنا راح يكون سعرهن 10000 دينار. بس باعي لي قياسات كاملة، موديلات تجنن. اللي على الستاند هنا موجودات سعرهن 10، واللي موجودات هنا راح يكون سعرهن 15000 دينار.